السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من مدينة ميريت آيلاند بولاية فلوريدا، وهي المدينة اللي انولدت فيها بطلة القصة جيل إلين بتاريخ 4 يوليو من عام 1972. نشأت جيل بعائلة بسيطة مع أمها وأبوها وأشقائها الخمسة، وبعام 1990 تخرجت من المدرسة الثانوية والتحقت بجامعة ميامي لتدرس فيها الهندسة المعمارية. بعام 1995 تخرجت جيل من جامعة ميامي وبدأت حياتها العملية كمهندسة معمارية، واشتغلت بعدد من الشركات. خلال هالفترة تعرفت جيل على شاب وقرروا أنهم يتزوجوا، ورغم أنه ارتباطهم ما استمر لفترة طويلة إلا أنهم أنجبوا طفل عام 2003 اسمه غريغوري لوغار راموس. بعد انفصالها عن زوجها كرست جيل حياتها للاهتمام بابنها الوحيد غريغوري، وما فكرت بالارتباط مرة تانية لبعد ما تجاوز عمره 12 سنة. تزوجت جيل من شخص اسمه دانيال كليفنجر، وانتقلت لتعيش معه هي وابنها غريغوري بمدينة ديباري بولاية فلوريدا. كان دانيال يعامل غريغوري كأنه ابنه بالضبط، وحياة جيل كانت مستقرة مع زوجها وابنها. بس استقرار هالعائلة انقلب فجأة لكابوس. شو اللي صار؟ بنهاية أكتوبر من عام 2018 سافر دانيال لولاية تانية بشغل لعدة أيام، وترك زوجته جيل وابنها بالبيت. الأم وابنها متعودين إنهم يبقوا لحالهم بالبيت، خصوصا إنه دانيال كان يسافر كتير، بس هالمرة كانت مختلفة عن كل المرات. بعد يومين من سفر دانيال، تحديدا بتاريخ 2 نوفمبر من عام 2018، رجع غريغوري من المدرسة مثل أي يوم عادي، بس كان في شي غريب. لقى سيارة أمه على الطريق بمكان قريب من البيت، والأغرب إنه السيارة كانت مفتوحة وشغالة. كمل غريغوري مشي على البيت، ولما وصل لقى الباب مخلوع، ولما دخل لجوا كان في فوضى كبيرة بالمكان. وعلى غير العادة بهذا الوقت من اليوم ما كانت أمه موجودة بالبيت. كان واضح إنه البيت تعرض للسرقة، خصوصا إنه كان في عدة أشياء مو موجودة مثل بعض الأجهزة الإلكترونية وبندقية دانيال. اتصل غريغوري مباشرة برقم الطوارئ وبلغهم عن اختفاء أمه وعن تعرض بيتهم للسرقة. I just got home and my house is completely trashed. It looks like someone broke in the side door. Okay. How long have you been gone? I've been gone all school day. كان واضح من صوته انه خايف وحالته النفسية سيئة. هذا الشيء طبيعي، كان عمره بوقتها 15 سنة بس، واي ولد بهذا العمر طبيعي انه يخاف اذا انحط بهيك موقف. بعد اقل من 10 دقائق وصلوا رجال الشرطة على المكان وبدوا يتفحصوا البيت، وخلال وقت قصير اكتشفوا الكثير من الأشياء الغريبة واللي أخذت التحقيق لطريق مو متوقع أبدا. شو هي هالأشياء الغريبة؟ أول شيء كان واضح جدا من الفوضى بالبيت إنها فوضى مفتعلة لحتى توحي إنه في عملية سطو صارت بالبيت. تاني شيء، الأشياء المسروقة من البيت مو هي الأشياء اللي قيمتها كبيرة. مثلا انسرقت الأدوات الكهربائية والبندقية، أما الفلوس ومجوهرات الأم فما انسرقت. لأثار استغرابهم أكثر شيء هو غريغوري. كانت ردة فعله غريبة، ببعض الأحيان يظهر عليه أنه حزين جدا على اختفاء أمه، وببعض الأحيان يكون بارد جدا. كان في تناقض مو مفهوم بردود أفعاله. شكوا أنه ممكن يكون بيعرف شيء ومخبي، لهيك استدعوا للتحقيق. ضغطوا عليه شوي خلال الاستجواب، وما أخذ وقت طويل لحتى اعترف بكل شيء بيعرفه وحكى لهم القصة من البداية. شو القصة؟ بتاريخ 1 نوفمبر عام 2018 اللي هو اليوم اللي قبل يوم الاتصال بالطوارئ مباشرة، كان في عند غريغوري امتحان بالمدرسة، وحصل على نتيجة دي بهالامتحان، بالرغم من أنه كان يحصل بالعادة على نتائج أحسن من هيك. لما رجع على البيت وشافت أمه النتيجة عصبت منه وصرخت عليه لأنها مو متعودة منه على هيك نتائج. مثل أي أم بمكانها كانت خايفة إنه يكون مستواه الدراسي بلش ينحدر،
وهذا هو السبب اللي خلاها تنفعل وتعصب. بالنسبة لغريغوري كان الموضوع أكبر من هيك بكتير. بعد اللي صار حقد على أمه وقرر إنه ينتقم منها. ما كان مقدر أبدا إنها عملت هيك من خوفها عليه. شو الطريقة اللي ينتقم فيها؟ استنى أمه لحتى نامت، وحوالي الساعة 12:30 بالليل دخل لعندها على الغرفة وصحاها. وأول ما فتحت عيونها حط إيديه على رقبتها وخنقها لحتى ماتت. كان عمرها بوقتها 46 سنة. كيف قدر يخنقها وعمره 15 سنة بس؟ بنية غريغوري الجسدية كانت قوية، خصوصا أنه بيلعب تايكواندو. المفارقة أنه السيدة جيل والدة غريغوري هي اللي شجعته على تعلم التايكواندو لحتى يقدر يدافع عن نفسه. لحتى يتخلص من الجثة اتصل غريغوري باثنين من أصدقائه وطلب منهم يجوا لعنده على البيت. صديقه الأول اسمه ديلان سيغليريك والتاني اسمه برايان بوراس، والاثنين معه بنفس المدرسة وأعمارهم 17 سنة، يعني أكبر منه بسنتين. لما وصلوا لعنده طلب منهم المساعدة بدفن أمه، وهن الاثنين وافقوا، مع أنه هالشي بيعني أنهم صاروا شركاء بالجريمة. حطوا السيدة جيل بعربة كانت موجودة بالحديقة ونقلوها على سيارتها. مشي غريغوري بالسيارة مع رفقاته وصاروا يبحثوا عن مكان مناسب ليدفنوا فيه الجثة. وصلوا لمدينة دايتونا بيتش اللي بتبعد حوالي 40 دقيقة عن بيت غريغوري، ومع هيك ما لقوا أي مكان مناسب. آخر شيء رجعوا لمدينة ديباري اللي فيها بيت غريغوري، ووقفوا بمكان قريب من كنيسة بالمنطقة اسمها كنيسة ريفر سيتي ليدفنوا الجثة. فجأة وبمجرد وصولهم للمكان صحيت السيدة جيل وفتحت عيونها. طلعت مو ميتة مثل ما كان مفكر غريغوري، إنما كانت فاقدة الوعي. وقبل ما تعمل أي شيء أو حتى تلحق تستوعب وين هي، هجموا عليها هو وأصدقائه وخنقوها مرة تانية لحتى ماتت. هالمرة ماتت عن جد. حفروا حفرة بمكان جانب الكنيسة ودفنوها. ولما رجعوا على البيت طلب غريغوري من أصدقائه أنهم يعملوا فوضى بأثاث البيت ويسرقوا الأدوات الكهربائية الموجودة فيه ويسرقوا البندقية، لحتى يوهموا الشرطة أنه البيت انسرق وأمه انخطفت. وفعلا نفذوا الشي اللي طلبوا منهم. بس راحت عن بال غريغوري أهم نقطة، إنه اللصوص عادة لما يدخلوا على بيت أول شي بيسرقوه هو المجوهرات والفلوس، وهالنقطة هي اللي خلت المحققين يشكوا إنه في شي مو طبيعي. ولحتى يعزز عند المحققين فكرة إنه أمه انخطفت، طلب غريغوري من أصدقائه إنهم يتركوا السيارة شغالة بالطريق قبل موعد رجعته من المدرسة لحتى يشوفوها الجيران ويشهدوا بهالشي بالتحقيق. بس اللي صار إنه غريغوري اعترف من أول يوم حتى قبل ما ينطلبوا الجيران للتحقيق. لما اعترف باللي صار كانوا المحققين مصدومين لدرجة ما قدروا يصدقوا الكلام اللي عم يسمعوا، وما اقتنعوا إلا بعد ما لقوا جثة السيدة جيل بالمكان اللي دفنها فيه ابنها. تم إلقاء القبض على شركاء غريغوري بالجريمة ديلان وبرايان، والمحاكمة ما انتهت لحد هلأ. بالنسبة لغريغوري غالبا رح يتم الحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع أو بدون إمكانية إفراج مشروط، رغم أنه عقوبة الإعدام ممكنة بولاية فلوريدا. بس بما أنه عمره كان تحت 18 سنة لما ارتكب الجريمة، فحكم الإعدام مستبعد. برأيكم شو الحكم اللي بيستحقه غريغوري وشو الحكم اللي بيستحقوه أصدقائه؟ اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، ولايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.